السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا مو هيجي، انفسنا الشيعة وانا طبعا بخير من عشان اروح بكم الخير، بس كافي بيناتكم تعاركون. يعني هاي 16 مرة صاير اطب بيكم جول، اطب بيكم خير وما توقفون. عند ابو تراب كان يسوي مشاكل في بثوث الشيعة. ابو تراب يعرف زوجتك ويعرفك، ابو تراب ما يعرفني. شوف شوف، بعضهم يطعن بالاعراض، باعوا له اسف. لا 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 لا، لك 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 لا، قنبر ما ادري قامشي شنو هاي ام مهيدي، شلون يعرف ابو تراب وش عنده وياها علاقة وش يسوون؟ احنا نريد نفتهم. تعال والتعلاوي، ايش بيك راسل؟ انضغطت وضجت وبديت تعيط وتصرخ، يعني عبالك اكو شيء. انا اريد افتهم. تعال لك قنبوري ما ادري قامشي. راسك. بيناتكم علاقة خاصة. يا نغل ابن النغل، يا نغل ابن النغل، يا زاني ابن الزانية، لان على ابوك يا ابو عشيرتك واللي قطع النعال على راسك. لا، شنو بيناتهم علاقة خاصة وبيكي بيكي بخ بخ وبيش العرض يا ام مهدي، بيش العرض يا ام مهدي، بيش العرض يا ام مهدي. وبعدين تعال علاوي، شلون تقول له بن زاني وبن زنا وامك زانية وابوك بن زنا، وشلون يستطعن بالاعراض وانت محاور؟ لا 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 لا، مو هيك انفسنا الشيعة. يعني هو صحيح ابو تروبي ماخذ ام مهيدي خري مري محمد سري والشيعة ما ياكلون جري، بس يعني مو هيك، احنا نعرفكم، خلوها بيناتكم، مضمضوها. حتى لا انسى، واني طباب خير وبن عشاير، صحيح ابو تروبي ماخذ مرتك وبيش العرض يا ام مهيدي، بيش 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 العرض يا ام مهيدي. لا. ابن الزاني، ابن العاره، لا تتدخل بالاعراض. يلا يلا، هذا يعذر لازم شيخنا، هذا يعذر. يلا. شيخ علاوي ابو الاختبارات ابو النرجسيات والزينبيات، امه شنو؟ اني ما اعرف ايش سمعت، اهينها انيمها، ما اعرف اني سمعت الصراحة. انا يمكن سمعت كلمة بالجيم تنتهي. قنبوري مو هيك يحكي على والدتك، وانا طباب خير وبن عشر، شنو يقول امك؟ انا من يحكي اقطع النعال على راسي، محاور شيخ اقطع النعال على راسي، لا. لا مو هيك انفسنا الشيعة، واني طباب خير وبن عشر احب لكم الخير. شنو انت هيك شيخ علاء المدوي ابو الاختبارات ابو النرجسيات والزينبيات والرقيات تغلط على الشيخ البحراني العلامة البحراني وماني نعم مال ابو تراب، نعم مال ابو تراب مو مالتي، يعني ما دخل، يعني ما اسوي سوالف ويا ويا اسوي متعه وبيكي بيكي بخ بخ وعلاء المدوي مرته تنح. نعم اي مو هيك انفسنا. بعدين انت عيب وعمامتك هالكبر ويغلط عليك ويقول لك يضربك بالنعال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا.